الطلب ما عنده كاع غرض هنا، هذا ما عندوش البال. صافي تخلينا في Voilà. هذا confirmer معاهم. كلكم. هذا ما عندوش البال. صافي تخلينا في رجع راسك كان في الباليزات. من الصاروخ شوف. اسمح لي اخويا، العين ما كانش وهادشي كيولى. ها الضربة فين ضرب داك الشيء، ها بلاصة الدار راني طاحت. ها المكان تكلم هنا. عرفتي الدار هادي تهزت، هادي ود الحاج والله الا تهزت والله. ايه شوف هادشي كيولى، شوف هادشي كيولى. شي كيتكلم هنا ما عرفنا واش الصاروخ، ما عرفنا واش بوطه، ما عرفنا شنو هذا الشيء. الناس مخلوعين هنا، ما عرفنا شنو كاين في هادشي. كيقولوا شي قنبوله، كيقولوا صاروخ، كلش كيقول الله اعلم. هادشي ما عرفناش شنو هو هادشي. الناس مخلوعين هنا، حاله ديال العالم، البلاصة كلها مقربة، الشيء طار هنايا، ما عرفناش شنو كاين. الدار تريبت من الفوق، السقف تقب من الفوق، الدار تقبت وخلات العمارة في الارض. يعني داكشي اللي دخل طاح من الفوق وضرب الدار من الفوق وتقبت الارض. غنعاود نوريكم عاوتاني هادشي راه في مدينة السماره، ما عرفناش بالضبط شنو هو. ها الدار كي ولات، ها هو ها البودره، شو البودره هادي كاع طاحت من فوق السقف. هاد البودره هادي تقلبت من الفوق وطاحت، السقف الدار كاملة رايبه. الناس مخلوعين هنايا ما عارفين شنو هاد الشيء. المهم حنا راه كاين في عين المكان السماره، المكان متواجد قرب حي السلام توسيعه. هادشي ما عرفناش اخويا، مناش ما شو انت الدار كي ولات، هذاك الشيء تقب من الفوق. العزوه افريقي.